كلكم ما شاء الله سياسيين، كلكم مش عايزين يبقى فيه مراوغه، لان دي بلدك. انت والله شايف ان بلدك مش هتديها وقتك ومجهودك ومالك في التوقيت ده، اعتقد انك انت يعني انصحك انك تسيب البلد وتمشي. انا شايف ان في هجمه، حتى لو هي هجمه عشوائيه من ناس فيها مستويات دنيا. اعتقد النهارده انا وصفت وصف لحضرتك. اعتبر بلدك دي زي ابنك وبنتك اللي هيبص له، بس اعتبر ان الحركه دي فيها بصه. البصه دي المره الجايه لو سبته هيزعق له، والمره اللي بعديها هيشتمه، واللي بعديها هيضربه، واللي بعديها تطور، بعد كده هيموته. احنا مش هنسمح لاي كلب موجود مهما كان شكله، حتى انك انت تلجا للعقل في اسلوب ما ينفعش العقل فيه خالص. ليه العقل؟ اللي مش معقوله شاب عنده 18 سنه النهارده ينزل وهو اصلا مش فاهم ايه الدنيا. طبعا ده عيب على ابوه وامه، لان الاسره ما فيهاش حزم ولا ما بسش فيها الوطنيه ولا حب البلد. كان ايام ثوره يناير واللي شفناه كان عنده 10 سنين، ما كانش لا يدرك معنى الخراب اللي احنا عشناه. معلش بالظبط كده. النهارده اللي نازل الصايع والبلطجي والحرامي نازل مش عندها احلام، مش عندها احلام. شايف ان في بعض الصيع والمسجلين ارتقوا بقى ماليين بالسرقه اللي عملوها في كل انحاء الجمهوريه. عايز يعمل زي زميله بقى، ده يركب فيسبا ولا بتاع وجاري ومعلم على محل وعلى مكان. دي حقيقه دي حقيقه دي حقيقه. احنا هنسيب البلطجيه والناس تقرب من الدوله، هتقرب من رئيس الدوله؟ ده بلدك ودي اهلك وده ناسك. ما اعتقدش انك انت هتسمح للكلام ده. انا مش عايز. طب انا عارف انك انتوا كلكم وطنيين وبتحبوا البلد، وانا عارف كويس انك انتوا لكم دور، هيبقى لكم دور كبير. ارجوكم مش